امشي. هلا حسون، الله حيه، والله حسوني. لا حسوني وراك. وين؟ وراك. حسوني وراك غلطان. اقسم بالله انك وحش، اقسم بالله انك وحش. حسون حسون، يلا حيه. مرحبا يا رجال، ابقى. مرحبا والله. يلا حي، يا مرحبا، ما شاء الله. يلا حي، كيف الحال؟ عساك طيب؟ يلا حي، شحال ابو حسن؟ كيف الحال؟ طيبين، كيف الحال؟ لا انت ولا؟ لا مو انا. صدق والله؟ اي والله. لا مو هذا ولدك ولا مو ولدك؟ لا صادق صادق يا الربع، انا ماني مصدق. كاريزما برضيك، ابشر بسعدك. راقده والله، والله انا راقده. تاكل لاش. كاريزما مسيطرين الليل. ماني مصدق. سيطرة والله، قد سيطروا علينا. وينهم؟ المسبح المسبح. ايوه عيال، لا لا اصبر اصبر عيال، قد هددوني كلهم ال business. اقسم بالله العظيم والله ورب الكعبة اجتمعوا علي كلهم. ها خليني اعلمكم. ها ما خليتوني اعلمكم ذاك اليوم. عبد الرحمن. ايوه انا بيعجب عبد الرحمن. ايش تنكسلمت؟ شو اسمه؟ ارفع صوتك. تحب فهد؟ تعال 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 يا ولد، والله انك ما تاكله. خيول خيول، والله انك ما تاكله. حسون يا رجال تو قايم. شوف شوف كم مقاس الحذاء، 2.5. هيا الله مرحبا يا حسون. الله يوفقك صار والله العظيم. يا جماعة اليوم بيجمعنا القناة حسون من؟ ليه على كيفك؟ يا جماعة والله اني ياخذ مايك والله. والله ما يروح صار والله. طلعت يا رجال. انت لك كم يوم وانت تطقطق عليه عشان يطلع. شو سالفتك؟ ابغى اعلم الناس ان ذكراك موجود. استغفر الله، الله يغفر. يلا حسون تعال تعال تاكل. وين امشي؟ لا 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 بس بياكل. ما وين اكل؟ تعال تعال. ماني باكل الترايا انا. يا رجال امشي يا ولد، ماني باكل الترايا. ترايا ولا لمبات؟ بس تعال ناكل، تعال ناكل، تعال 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 تعال. ترى تعال مزح يعني ثريا. ايوه ثريا. بيض الله وجهك. ترايا ولا لمبات؟ الله يبيض وجيههم ويطول اعمارهم. الله يبيض وجيههم. يلا يا ربي يسعدهم. الا نهب لك من مقدمة الصحون يا مان العافية. واليوم احس اني ناقص. يا الله انت سعيد. ما يجي لك والله، ما يجينا. يا ولد ما يجينا. مرحبا طلبتك. ما يجينا ما يجينا يا ولد، يا ولد محمد، يا ولد صار ما يجي. لا علمته؟ لا اي قول والله ما اعلمك. الشعب السعودي كله يعرف اسم امه. في ذمتك اقسم بالله. تعال تعال انت وحسن، تعال بس. قول الله يعزكم. قول الله يعزكم يا كاريزما. لا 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 حسون يقعد والله ساعة ساعة لين يدخل في ال mood كذا، تاكي يطالع ايش انا فيه؟ بابا وين جايبني؟ بيض الله وجهكم، مسحتوا لهم. خلاص انفتح الباب. لا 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 ما عليك حسون، لا تبكي. ما عليك ما عليك، غمض غمض، الله لا يوفق. قل ابراهيم، هذا من هو؟ ترى ابراهيم كان اكسر ضلوع فهد. خلينا نشوف يتذكر ولا هذا من؟ النداثي. لا تكفى بيتذكره هو. نداثي. طبعا هذا حربتنا يوم حن في كاريزما، هو اللي كسر ضلوع العرب. كسر ضلوع. تبي يكسر فهد؟ اللي تو رشك. ها روح الطق. روح روح مع ابراهيم، روح بيضربه، روح روح بيضرب اللي يطشك والطشاش. حي والله ذا العين. يا نوم والله عيني، يا نوم والله عيني. اذا جيت تضربه نزل حسون على جنب. لا لا نزل حسون واضرب. اسمع يجيك حسون يبكون. غسل وجهك على طول. شباب كانت تقعد عالم الثلج جميلة. غسل على طول، غسل غسل لا تنكتم. غسل خلاص، ما هو ترى مو جاي القناة بيموت. ترى مو جاي. فهد تكفى، فهد فهد انا ضبطتك. فهد تكفى. جاتك ابو حسن. لب والله قلبك. غسل لا تنكتم. اقسم بالله اللي يمكن ربع ساعة وانا انتظر. تغمز تبي يعني انا احول. والله يا الربع له ساعة مختفي. وذا له ساعة مثله، قلت مشوا الاثنين. طلع هذا مرخش في دورة المياه وهذا ينتظره. جالس بغرفه، جلست وقفت جلست وقفت، طلعنا كلنا طلعت. شكلي بيمشي والله لا قعد. شفت ما عاد بقى 3 دقائق عن عابر، قلت ماني برايح. ما شكيت يعني في باب ثاني طلع معه؟ لا، قال انه يسرح. ما شك. عطه تين. لا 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 لا، انا ماني ارمي الا بس الحياة تعبان. ايوه فك فك. اقسم برب الكعبة بغى يفجر مخك. شفت قلب علينا ابو حسن. لا خلي ابو حسن. ما توقعتها منك. انت وش شعورك عقب شعورك عقب؟ الله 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 الله. حقيقي ما قفت بالايام ما تتيبه. والله انه مقلب، والله انه مقلب. انحنى ظهر الطموح وشيبت هقواتي للطريق اللي من الهجران يقلب ديبه. يا سلام، للطريق اللي من الهجران يقلب ديبه. وش اسم امك؟ وش اسم امك؟ هذا هو حسون ولا التهاني؟ قال يعني مسوي الحين. انصدم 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 انصدم. قل اسم امي طول وجهي. قله. وشو؟ ايش فيك انت الحين؟ هو وجهه الحين. انفجع. اضرب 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 بالعافية. روح اضربه، روح اضربه. تعال معي تعال. روح. خاف من البخاخ. خاف البخاخ. رجال ابوك رجال ما يمد يده بخشب، يمد يده بيده. ما هو زيك. يا لا حسون حسون بكراسه. حسون ماني بلايمك، حتى ابوك يخاف منك. حتى ابوي يخاف، حتى ابوي يخاف. ابوك ما يحب المواقف هذه. لا تدفني. ابوك ما يحب المواقف هذه. ارحب يا ابو هاني، ارحب، ترى حب المطر. ارحب يلا حي. تعال ارحب ارحب. يا مرحبا وش مليون. تكفى يزيد انت كبير مثله. اقسم لك بالله ما اقدر. انه يحطني بكم على ما قال. فهد فهد عيال ما تقدرون ذا. انا ابن اخوك تسمع كلامي. امر يا خالي امشي. والله انت خالي واسمع كلامي. وش اللي تبونه منه؟ يا ولد كسرنا، ولد ضربنا. ايه ايه وحش كفو عليه. ايه عيوننا. والله وحش. كفو كفو كفو. لا اله الا الله. عادي عادي، اهم شيء اهم شيء طيح. والله من ثلج. يلا ما اخذ. لا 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 مركز اللي لما معنا. حسون ترى مشغلني من يوم مشان المخرج يبي الماء. بس ما مع ملاك، ما مع ملاك، ما مع ملاك. عادي بعطيه ثوبي بيجي عليه. عادي ممكن. لا لا ما عليك. لا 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 ما يطيب. تبي نفتح وياك انزل نفسي ولا بالله 7 كيلو؟ بالله يلا شعري ما عندك ملابس؟ يلا شعري. فهاد شو اللي وراك؟ حق الشلبي طلع. يا اخي بسم الله. تعال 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 تعال. شكرا يا العاب الحسين، شكرا يا حضرتك. حسون ايش تقول لعبد الرحمن؟ يا عبد الرحمن ليش تفطر وتخليني؟ ابشر بالعوض، نجيب لك فطور ثاني. كل راسك العوض. راسك العوض. ابشر ابشر بعزك. هاو وش علوم ذا الفطور الزين؟ والله ودي انكم جيتوا. كاني ما خلا منك. لكن تبشرون بالعوض. راسك هذا العوض. طال عمرك من تطبيق معنا. هم داخلين معانا الحين في ان شاء الله في الشلة. حلو. وتكفلوا بالفطور اليوم. بيض الله وجيههم. بيض الله وجيههم في ذمتي. بيض الله وجيههم. عندهم انهم جايين من اسر منتجه. يا سلام. التطبيق فيه 76 خدمة، واحدة من الخدمات فيها اسر منتجه، ويدعمون هذا القطاع وهذا التخصص اللي يمكن كثير كان مهمش، فهذا اللي تشوفه من اسر منتجه. بيض الله وجيههم. Zone Kitchen. بيض الله وجيههم. وجه وجه. اشكال الاكل تشهي صدق. الله تبارك الله. حول ولا قوة الا بالله. وين احنا ما لحقنا على الفطور؟ والله باقي حار. اي حار، انا نفس القناة تحت. يا سلام، شغل عدل. الحين يا عبد الرحمن هذا كله منهم؟ كل شيء. الترتيب ذا كله منهم؟ ترتيبهم كله. يعني اتصل واطلب ولا تتصل، ارسل، ادخل على التطبيق قول لهم عندي مناسبة عدد الاشخاص كذا. حلو. ويعطونك هم ايش اللي عندهم العروض. يجيبون الاكل ويجيبون الطاولات ويرتبون كل شيء. حلوة. تجي ضيف. لهم رابط؟ في هاشتاج اسمه معنا يجمعنا. حلو. وبعطيك الرابط حق التطبيق. يلا. اتصلوا عليهم، ارسلوا لهم، اذا جاء عند الواحد منكم مناسبة يرتبونك صح. شكرا لكم، كان معكم اخوكم محمد زعيزي. حتون ليش لابس؟ عشان اتجهز. وشو له؟ سكوتر. وين سكوترك؟ ادعس يا حسون، تعال شغله شغله شغله. حركات. حسون شو بتشتري لي من البقالة؟ قصدي ها مصاص. يعني اساس انا اشهد. ما ارد من ذي. لا تنزل لا تنزل عند البقالة، انا بنزل انا بنزل انا بنزل. لا تنزل، اجلس اجلس اجلس. اسمع، لا تنزل انا بنزل خلاص اجلس. وش تبي؟ انا بنزل خلاص، بكيفك انت ويا فهاد، بكيفك انت وحسن. لا لا لا، انا بنزل بكيفك انت وحسن، انا بنزل. ها لا فهد يقول لك لا. حسن بيوقع على وجهك. لا مو موقع. ورع السبحة طاحت وانا محمد. ايه فهد يقول لك لا. تعال تعال فهد يقول لا. تعال تعال، ما برايح ما برايح ما برايح. تعال تعال، البقالة والبقالة والبقالة والبقالة. المتابعين يبون يا طويل العمر فعالية اليوم. على الشحن. اجيب بخاخ حقنا الرقم السري. اجيبه ونسوق. يلا. اي شوف ونتفق عليهم. خلاص. لا تخسر، حتى لو خسر مشى. بيض الله وجهك. يا ويلهم ويلها. فعاليات بعد شوي بنسوي بث تيك توك. ابشروا بالفعاليات والعلوم الزينة. تحريبها يا ابو محمد.